هوبا، لا يا حبيبي، شنو؟ لا يا اخويا لا. اوه، النخاع منه. اوبو، يلا يقول العظم صار مغارة. هولو يا حبيبي، هنا النخاع، نخاع عظم كامل، نخاع عظم ايل. شنو الكريم؟ واو، شوفوا شوفوا لحم الايل المطبوخ على نار هادئة بصلصة التوت الأسود. يعني الصلصة مالته يعني صراحة في شيء فاخر. واو.